Attention، الامر خطير جدا جدا، ما يليقش كامل فاميليا في تلمسان تقرب بعضها بعض. راه كان عدوى كبيره، كان جنازه في تلمسان و la famille فيها la famille والاخرين ما نعرفهمش، donc راهم كامل معديين وراهم في السبيطار، منهم هذيك كسموها la couturière اللي في تلمسان اللي قدامنا، ختنتها، راجلها، ولدها، بنتها. قالت لك الله يستر وهذا ما كان. Alors غير باش تقول لهم بلي حتى واحد ما يقرب لواحد، هذا ما كان اختي. ايه اجي نقولك تانتينا، انا ضربت ب l'auto تحويسه في تلمسان، يا اطمه راشي دار بركم الكذوبات، ونعرف حل الجنازة قدامكم واحد ما مشالهاش يا من غير خواتاتها زوج، ييه ونتفن بوحدو مسكين. اجي اقولك الا حبيتي تشوف الخرادي والبرادي اطلع الحبيبة ديالي، هادو جمايع، هذا marché، هادو نسا يخرجوا، الا كانت تكون الكارثة تبداو بوحدك تشوفي. ييه قول لها قال لك ولد انتينا تاني ابط دارك وقعد طيب وبركانه من الزنق، وانتينا ابطا جلابتك وتمشي عند ال couturière وعمل لي هاد الصدر وعمل لي امحه وعيئه، وراه عندي حل ملاك وخصني نمشي نعمل la commande تاع الكاطو، ولا تينا تاني ابط دارك.